بإيدينا ضيعناها الأيام، يا خسارة ما عشناها الأيام، عشناها يوم بيوم، ما ارتحنا ولا يوم، ولا عرفنا نحلم يوم واحنا نيام. الأيام بريشة قلم مكتوبة، الأيام من العمر مش محسوبة، والناس عايشين فيها غراب، لا أحباب ولا أصحاب، ولا مرة عملوا حساب للأيام. كان الأيام ليها لسان تشهد على الإنسان، وتفكروا بزمان حب نساهم معاه. الأيام زور المحبة بيوت تنساها ومرة تفوت، الأيام ليها صوت ما سمعناه. تحب نخلعوا سي خالد، زوز ثلاثة خدامة معايا، ça va prendre du temps. نعرسوا عرفي. نعمل كل انا باش نعرس. تسخف من اللي ماتت ما دخلت بعضها. انت مش تخلي العبد يسيح، تخرج العبد. تو عرفت قهويك مع صاحبتك اللي من فرنسا، وعرفت تليفوناتك متاع قبة الليل وكذبك وطبليتك. ساقطة سافلة. أنا رديتك امرأة وعطيتك اسمي ودخلتك على ولادي، تمشي تخوني مع مالك. مالك أقرب الناس ليا. والله يا فاروق، والله ما صار بيناتنا حتى شيء، وربي ما صار بيناتنا حتى شيء، ورحمة بابا لمسني، والله ما صار بيناتنا حتى شيء يا فاروق. يزي بلا كذب متاعك، يزي بلا كذب متاعك. هذوما باش تفسرهم، التليفونات هذوما متاعك باش تفسرهم، فسرهم ترى. باهي ما تغشش، خليني نفسرك الكلام اللي باش نقوله لك هو الحقيقة، والله خليني ندافع على روحي. تدافع على روحك؟ مش باش تدافع على روحك، مش باش تقول ترى. هي اللي ما تحشمش، سافلة كذابة. مالك نعرفه من قبل، كان خطيبي. نعم. وقت اللي عمرنا 20 سنة كنا نحبوا بعضنا، كنا مخطوبين، والمكتوب فرقنا، وما عاودت شفته. كان كي جبته انت لدار هوني تعجب حذانا، خفت نقول لك سكت. وما نكذبش عليك، عاودنا قابلنا مرة أخرى، حكينا في الحكايات القديمة. أما والله يا فاروق، والله باش تحب نحلف لك، لمسني ولا حط يده عليا ولا خربني يا فاروق، والله باش تحب نحلف لك، ما صار حتى شيء ما بيناتنا. باقي تحلف، باقي تحلف. مش مستعد باش نصدقك. باش تحب نحلف لك فاروق، وربي وراس بنتي أغلى حاجة عندي يا فاروق، ما صار ما بيناتنا حتى شيء. ما نجمش نصدقك حتى لو ما صار شيء بيناتكم. يكفي انك تحب واحد غير راجلك، هذيك تتسمى خيانة. مش مستعد باش نعيش معك حتى دقيقة. أنا نحبك أنت فاروق، نحبك أنت. تحبني، تحبني وقت اللي نخربك تدزني وتقولي راسك يوجع فيك، هذه محبة. تحبني وتهرب مني، تحبني وقت اللي شفت رانيا ومالك مع بعضها مشدك الغزول. تحبني تحبني يا ابني، ما عادش نحب نعيش معاك خاطر كذبت عليا، سختني قدام الناس، مرمتني، ضحكت علي الناس. ما عادش نجم نعيش معاك، لا. برموا لحمت بيناتهم. ربي يستر. عندنا période امورها ما تعجبش. اقعد بحذايا اسكندر ونسني. لما حوايج باش نمشيو. علاه ما عادش فما؟ قلت لك لما حوايج باش نخرجوا توا فيسع. تفضل سيدي. يعطيك الصحة. اسمعني، نتعدى لك 4 تاع الصباح. D'accord. يعيش خويا، تجي تصبح راقد زاد. تهنى سيدي. هطلع نوصلك. نهار جيتك l'association فما طفله داخله بعضها على الاخر، شكون؟ يجوني كان عباد داخلين بعضهم من l'association وقتها. وقت اللي جيت نعمل بحثك في قهوه، تفكر وقت اللي زابيتني اللي هي. Encore une fois طفله اغتصبوها. شو اسمها بربي؟ اسمها وقتها نعطي les données personnelles نتاع l'école يجوني بربي. علاش اغتصبوها؟ Bonne question. ما تصدق وين؟ في restaurant ناصر نمشي. خايف عليك انا على برضك واحد كيفي. في restaurant ناصر كالعادة. لا مانيش نمشي. علاه؟ En fait ولا ياسر مخلط في الماكلة ولات ناصر. Bouton manchette. لبس bouton manchette في ال bleu. ليام كامل هي تنقل فيها من بلاصة لبلاصة، يعني ستانس وهي تعاود تنقل. فديت منها، فديت. بيتي ما عادش باش تولي بيتي، حتى انت استانست بيك. حب عم فاروق، حب الدار، حب امين، الله اعلم توي مش تزني. Ça va الامور؟ مرقلين مرقلين مرقلة؟ مرقلين. هاي برا démarre صاحبي démarre. انطلق. démarre. يسي عاد يسي، مانيش نخليكم تمشيو. اقعد اقعد يسي بلا بكي، تنونسك. هاي. بعد رجعوا مع بعضنا هذوك. يزي. ملك هيمسح دموعك. زيد شوية رجعوا من الخزانة حوايجك. يزي. ما تخرجش عقاب الليل، الدنيا مخطرة وداركم بعيدة. أنا مانيش بيت هوني، غدوة تنجم تروح. حبيتهم انا فيا تمشي وتخليني وحدي. نحبكم ميمة. الكلام هذا كان عندي سنين من قلتهولك، مش تحب نحكي لك. هل انا عرست بنت بلادي على خاطر بوك عارفي وسي كريم يحبك؟ يا اخي مشات فيها بنت الناس في غلطة كل جرتي، واليوم شو اللي خسرتك انت؟ ما عادش مسيبك بكل، وحتى الشراب من حيولك. سمعتني؟ سلامة مدام، جوك أحلى جو. في بالي بيك déprimée، أنا قلت جاي نطلع عليك نونسك، لقيتك أمورك واضحة واضحة على الآخر. جا وجماعة وشيخات، شكون؟ خالد؟ خالد، اسمعني نقول لك حاجة. أنا كي نسكن في دار نحترمها. باهي تبدا عندي حاجة رجلها من غادي لغادي ما يفطن بيها حتى حد. مش كيف سيادتك تخيل روحك عايشة في هولندا، تعمل اللي يظهر لك وقت ما يظهر لك. نسيت تختار الصانع، قريب بيت وحداك، تصنف له وتطيب له وتعدي عشية كاملة غاطسة في الكوجينة. علاش هذا كله؟ خسارتك طلعت تموت على الميزيريا. نعلمك يا اللي فما رجال يعيشوا في الدار هذيا، كان ما قدرتنيش انا ولا ابوك، قدر بوك على القليلة. خالد نتاعك انت اللي تطيب له، يمسك الببوشه ويطيشك على طول ايده. ليام. تعلم مرة الجاية تلعب اخوة الرجال. ملكة، ملكة، قوموا قوم، نسمع في حس يا ملكة. ملكة قوم، نسمع في حس كايني لطخة. ربي يستر، فما زعما. اسمع، هذه بايتك وباي الولاد، واضح. وولد منجاية نحبك تحاسبني بجلده. تو كتفوه بحبل في شجرة ونفشخوه لين يطلع عليه النهار ويسمروه ولاد حومته. وقول له قالك صبري باش تتعلم مرة جاية ما عادش تبولد على بنات الناس. ووصل له هذه، قول له راه الفلوس هزيتهم أنا، والدب وخلعته أنا، والسلعة خذيتها أنا، وحتى فرنك ما هو راجع لك. مريض. هاي باش تمشي؟ هكا هو صاحبي. الحاكم هذاك بيصدم علي. أنا باش نحرق، فما شقف خارج غدوة، تجي معايا؟ يا عبدو قدام مرة نقول لك راهو عمرها ما جات في مخي حكاية الحرق. زلعتها صاحبي. باش نتفارقوا؟ هي كهو هذيك الدنيا. اسمع، سيسي روحك والموتوريات يعطيها لواحد من الولاد، باهي؟ يا عاد وينك الضحك؟ كلم. أمير في خوك. صباح الخير. صباح الخير. كيما تفاهمنا هادي، بعد ما توصلوا للحدود تعداو القروان تحطوا السلعة وترجعوا، ما تبطاوش. تهنى سي كريم، تعرف اللي ما عندك كان رجال. اما برجولية المرة هذه يلزم prime de risque كبيرة شوية عاد هبره. ماك تعرف خويا الكياس ما تعرف شنو اللي فيه، وانا راني هاز سلاح مانيش هز بطاطا ولا. ما تبداش تغوص علينا ليل، فلوس تاخذهم كي ترجع. نفدلك وسي غازي يا اخي، شبيك ديما مسربسها انت؟ وانا مانيش نفدلك، برا ربي معاك. هادي oui تعرفني نعمل كان عليك. تدلل خويا، كي ترجع عندنا مفاهمة أخرى. وأنا تعرفني سي كريم ما نخدم كان معاك. تهنى. صبوا رايس طيب معاك. برا خويا ربي معاك برا. اخرج. مرزن ملايكتو هادي نتاعك. باش نعرسوا بيه احنا، يخدم على روحه ربي يعينه. اي كيفاش حاسسها الليلة؟ باش الكهل باش يشدونا؟ باش تسلك. شمامها ماستان. يزي بلا تهلويس نتاعك. سوني كلام فيك. هيا قوم، هيا. حضرت ساقك؟ اي من قبيل نستنى فيك. هيا هيا. صبري اخي بابا باش خليه وحده؟ صبري باش تخليني وحدي؟ محجوب اسمعني، خلينا نمشي برا، رجعوا لكم على روحك ولا لا عاد وقت عليا. باهي ما تخلينيش وحدي، ما عندي حد غيركم. يا محجوب اسمعني، عليك ما تحبش تفهمني ولا لا عاد وقت عليا. خلينا نمشي. عاش بابا. يا ربي معاك. بابا نقعد معاك. فين مش تقعد معاها؟ فين خلصيتي ولد ملجاي، تحبني نمشي على روح غير عايش اختي. الحومه دي نحبك تنساها للممات. باهي محجوب ربي معاك. هيا هيا. ما تنسينيش بنتي. ما نسيكش بابا، ولا تتقد الامور ونجي نخرجك من المزيريا ذي. ما تبكيش. ترجعي لي بنتي. هاي فاروق، فاروق، خليني معك. ما نجمش نمشي وخلي اسكندر هك. خلينا ننساو مشكلتنا. المدة هذه ما زلنا حاجتنا ببعض. أمانك فاروق، زيد خمم في الكلام اللي قلته لك. ولدي قدامي بين الموت والحياة، وانتي تحكي لي في حكاية ما تهمنيش بالكل. اعمل اللي تحب، تحب تمشي مشي. انتي توا آخر حاجة في مخي في حياتي. عندك الحق، فهمتك. أما أنا ما نجمش نمشي ونخلي اسكندر هك، وباش نقف معاك حتى لين يرجع كما كان قبل. بارك الله فيك، هذا من حسن أخلاقك. أعطيني فرصة، أمانك أعطيني فرصة تشوف اللي تظلمتني. نحبكش تجبدي على حتى شيء، احترم على الأقل الظروف اللي عايش فيها أنا توا. سيبني، إنساني، اخطاني. باهي، قول اللي تحب، مانيش ماشية باش نقعد معاك. أنت حرة. هاي تشرب معي قهوة؟ إذا من يديك المليح إيه. تفضل. ميرسي. مادام ولات فيها قهاوي وكيسان ماء معناتها القاعدة باش تطويل. بنتك يخطبوا فيها. رانيا؟ فرح. حبيتها تكون رانيا. عليه؟ فرح ماهيش بنتك هي زاده؟ كلهم بنات ونفرح لهم، اما رانيا بعد اللي صار لها حبيتني bon الله غالب. ايه؟ ما شكون صاحب الحظ السعيد هذا؟ غازي الشاذلي، ولد سي محمد صالح الشاذلي. اش قولك؟ Je suis ravi. عائلة طيبة. و en plus حسب ما تقول بنتك الطفل زين وعيني هبه. اي وقتاش ناويين يعملوا حاجة، امور رسمية، صداق كذا؟ اول ما يجيبوه من السفر يجيب عائلته ويجي. Bien. عسلامة با. العروسة، يا سلام يا سلام. اما انت وحيدة طلعت، ها؟ البت ودبرت ولد سي شادلي. يا عاد با تعرفني نحشم. يا اخي تو باش تجيب الاولاد وباش تحمل وكذا وباقي حاشمه. ما نعرفش بنتي تجيب لي دخان هاكا في الكرهبة. باهي d'accord. سير. اسمع طارق، نحبك تعاوني. احنا في الخدمة، تفضل. قادمين على عرس وصداق وزهاز، نحب بنتي ما هي ناقصه حتى شيء. بدك ما ينقصها حتى شيء باذن الله، كل شيء متوفر 100% كالعادة. حاجة اخرى زاده، ماذا بيا كان اجله طلق شوي. علاش؟ طفله باش تعرس وسيب جدد وما حنا لنا احنا، هاو جلسه صلحيه، هاو عدل منفذ، مش حلو، مش وقته بالكل. صحيح صحيح صحيح، كلامك مش حلو. حتى قدامنا نساب. صحيح صحيح صحيح. اما انت كان تقعد راضي وتسمع كلام راه ما نطلقكش. يا مدام اش قالك نعملوا عشاء romantique نحكيو فيه على الامور هذيا، مناسبات عرس وكذا. مازلت ما نسيتهاش راني دكتورتك. رياض خويا اختك جات. هاي خليكم على راحتكم. شبي تليفونك مسكر؟ ريقي شيح باش تحصلت عليك. تصور صارت لي حاجة انا واستحقيتك، شنو نعمل يا اخي؟ مش صحيح، ديما نلقى des appels en absence، نعاود نطلبك اما انت ما تهزيش. ليه؟ يا نبدا نقرا نريفز ما نسمعوش، يا نبدا راقد. علاش جيتي؟ اي وانت شبيك تحكي معايا هكا بالسيف، حتى من خزانه ما تخزرليش. نحبش نرفز روحي، قلت لك ألف مرة مظهرك ما يعجبنيش، نحبك تخرج هكا للشارع. قداش تبدلت عليا، ما عادش نعقلك وما عادش نعقل تخمامك. والله توحشت رياض الفدليك الضحاك. وحشتي خوك الضحاك الفدليك؟ تبيني مانيش خوك؟ كان ما جيتش خوك ونخاف عليك ما يهمنيش فيك. زيد ما قلتليش على جيتي. فما واحد يحب يخون. عيباء وشكون سي شباب؟ وين عرفتيه؟ وواحد يقرب لصاحبتي، جاي مرة يطل عليها بحذين. يا اخي قعدنا نحكي وتعرفنا على بعضنا شوي. يا اخي قال لي اللي هو يحبني ويحب ياخذني. بلا بلا زوز صبايا مسكرين على ارواحكم في الدار وهو داز بابو داخل. تينا اخوك ما نعرفش عليك وين ساكنة. انت هي اللي تبدلتي، حتى من لهجتك بدلتها. مش مخبي عليا فاطمة؟ مخبيه شيء، قداش تهلوس. طفل عاقل وولد ناس وعاوني على الاخر، كي ضيقت بيا الدنيا وقف معاي. عمل مشكلة اللي هو يحب يعرس بيا عرفي. قال لي حتى لين تتريق الامور. تضربني رياض، تهز عليا يدك؟ شو عملت لك انا؟ خاطر جيت نجاور فيك؟ عملت العيب الحرام انا. مش غلطة منك، غلطة مني انا جيت نحكي معك. بدينا ضيعناها ليام، يا خسارة ما عشناها ليام، عشناها يوم بيوم، ما ارتحنا ولا يوم، ولا عرفنا نحلم يوم واحنا نيام. ليام بريشة ألم مكتوبة، ليام من العمر مش محسوبة، والناس عايشين فيها غراب، لا أحباب ولا أصحاب، ولا مرة عملوا حساب للأيام. كان الأيام ليها لسان تشهد على الإنسان، وتفكروا بزمان حب نساهم معاه. الأيام زور المحبة بيوت تنساها ومرة تفوت، الأيام ليها صوت ما سمعناه. ليام احنا اللي تعبناها، ليام عشناها ما فهمناها، ليام لحظة زمن وتروح ما.